حبايبي رجع لكم فيديو جديد، لا تنسوا like. يلا نبدأ هاي اللعبة. حنختار واحد من يمهم. ايش نختار حبايبي؟ ما اعرف، راح اختار واحد. قررت هذا، وقررت اسوي الشعر الآني عجبني حلو. هو يا هو هذا مو حلو. حبايبي اكتبولي بالتعليقات شلون اسوي، اي لون اسوي لكم حبايبي بهاي الالعاب، وطلبوا مني العاب لا تردون. هسه اتوقع هختار ذاك، اي هختار هذا، بس يا هو عجبني هذا لو هذا، ما اعرفه، محتارة بين هذا وهذا. وحلبس هسه فستان، هذا الفستان حلو حبايبي، بس اجي قررت اخذ هذا تاج لان حلو ناسبي. هذا الفستان حلو، وهاي ما نحتاج لها صح حبايبي، ولا هاي حبايبي. وحختار هذا، ما أريد نخليه على الكتف. حختار واحد طويل لأني هو لازم طويل. حختار أتوقع هذا ذاك، عرفتوه انتم، الأني نجمة الثاني. هسه أشركم حبايبي، هذا أشرتكم عليه، حختاره، هذا حلو عجبني، حختار لأني كلش حلو. بس حختار لها stretch، قررت أختار لها هذا ال stretch. والكعب حختار لها كعب لونه أبيض وحلو. القلادة اختار لها قلادة حلوة، أني ما أعرف حرت بالقلادة بس اختارت، أنا ما أعرف شو اختار يعني. هسه هاخذ جفوف، لازم ألقى على الفستان، لازم ألقى واحدة على الفستان حلو. هسه بلا نشوف، هاي لقيتها، وهسه أخلي بإيدي سوارة وحزم الوردة، خليها تزم الوردة. وهاي يخلوني، بس أنا حغطي وجهها، حغطي وجهها. إيه هيك هذا كلش حلو، أنا عجبني، بس أني أختار مرات، بس هذا عجبني حلو، حبقي عليه. وهسه حنختار واحد منهم من ذني. أتوقع إنه عجبني هذا، أي هذا حلو، ماله سيارة. هسه أفكر شوي، اخترت هذا وحلو حبايبي، ولا تنسون وحلو. شو رايكم بيه؟ واكتبولي بالتعليقات جوا إذا تردون يعني أي شي تردونه حبايبي، يعني تصاميم أو تردون تسوي فساتين طويلة وقصيرة. قبل بعد لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، وأتعب بالفيديوهات، فهكذا دعموني وخلوا لي لايك واشتراك بالقناة. وباي باي أحبائي، باي.